Population jeune اللي عندها واحد comportement. Ils ne sont pas encouragés par leur entourage à entreprendre. Et il y en a beaucoup qui ont rapporté ça dans leur témoignage, c'est que soit les gens ne croient pas en eux. Il y a les associations, etc. On a plusieurs. Et peut-être que ça serait l'occasion de converger tous ces programmes. C'est à nous de faire en sorte que ça marche parce que ce besoin existe, cette envie existe, le marché, je pense qu'il y a une certaine acceptation, on n'est pas couvert par tous les. C'est ça que je recommande, qu'il y ait un couplage très fort avec les mesures de l'emploi pour les TPE qu'on met en place, pour que ces TPE puissent bénéficier. ودخلنا عليكم بالله، هاد الحكومه هذه اللي كتهضر كلها بالفرنسي، واش هادو موجهين الخطاب ديالهم للمغاربه ولا موجهينهم للمواطنين اللي في باريس وفي تولوز وفي داكشي؟ اشنو كلهم je travaille sconfaçon raffiné trophation avec le travaillant؟ اش عرفتوا؟ وراكم مواطنين وراكم وزراء ومسؤولين ديال المغاربه، وهضروا معاهم ودرجوا وهبطوا عندهم لتحت، هضروا معاهم باللغه ديالهم اللي كيفهموها، هضروا معنا بالدارجه، هضروا معنا بالامازيغيه ديال اللغه الام ديالنا، هضروا معنا باللغه العربيه لغه رسميه. شنو هاد الفرونسيه هادي؟ شنو le travail؟ وانتم هنا راه كتبانوا انتم في كوكب اخر والمغاربه في كوكب اخر. راه خاص تكونوا متناغمين مع الشعب، هضروا معاه باللغه اللي كيفهمها. راه واخا يكون اجتماع رسمي ديالكم وكلكم عندكم ثقافه فرانكوفونيه وبصحتكم وراحتكم، ولكن احترموا المواطن المغربي. راكم كتهينوه هكا ملي كتمشيو تهضروا بواحد اللغه اللي هي ماشي اللغه ديالو. عربوا معانا وعربوا ومزغوا امازيغيه ديالنا واللغه العربيه ديالنا. هادشي راه فيه اهانه، وغدا بعد غدا يبقى شي واحد يجبد لكم شي مسؤول عنده الجنسيه الفرنسيه وتبقى تقولوا لا حنا التمغربيت وكذا وكذا. راه بحال هاد اللقاءات هادو وبحال هاد الخرجات هما اللي كيخليو بنادم يدخلوا الدبخشي كما قالها واحد الوقت. عربيه الله يخليكم، انت مسؤول مغربي، وحتى في المراسلات الاداريه والمذكرات العربيه، امازيغيه، اللغات الوطنيه، اللغات الدستوريه، الدارجه. اسيدي درجوا، اسيدي غير درجوا كما خرجات، هضر لينا حتى بالدارجه ديال الزماكريه، ما عندناش مشكل، المهم دارجه. المهم احترموا المواطن المغربي اللي كتخلصوا من الاموال ديالهم، من اموال دافعي الضرائب. راه اموال دافعي الضرائب المغاربه هما اللي كيخلصوكم، راه ماشي كيخلصوكم دافعي الضرائب الفرنسيين. باش انت اولا الخطاب ديالك راه ماشي موجه للفرنسيين، راه موجه للمغاربه. واصلا فوق هذا الشيء هذا، هذا اللقاء هذا المصور اللي درتوه ناشرينه في الصفحه الرسميه ديال رئيس الحكومه، وكيفاش منشور في رئيس الحكومه ديال المغرب وانتم كتهضروا باللغه ديال رئيس الحكومه ديال فرنسا؟ واحترمونا شويه الله يخليكم. كنبغيو نسكتو، كنبغيو نقولوا شي حاجه زوينه، كنبغيو نقولوا هذه الحكومه، كنبغيو حنا نصفقوا لكم، راكم كتبقاو حكومه ديال بلادنا، ولكن راه بزاف راكم عيقتوا. ودابا بغينا نعرفوا تحديدا واش نتوما حكومه ديال المغرب ولا حكومه ديال le Maroc؟ راه هو فعلا le Maroc هو المغرب، ولكن مغربوا معنا شويه عافاكم. ديروا j'aime وتابوناو في la chaîne YouTube جدل 60 باش تبقاو توصلوا بالجديد.